recevoir avec les journées sur les médias pour des interviews. Ok, Anija. Port d'Alger, dans une usine, je bousille les mots à l'encre de Chine. Au vieux port d'Alger, dans une usine, je bousille les mots à l'encre de Chine. Ndat le mot, j'ai tkesslet, jazet tahdana w bardha qasah, ma fhamnaha kif tholet. هاجت علينا وهواها قادح ندهات الموجة وتكسلت جازت تحتانا وبردها قاسح ما فهمناها كيف تهولت هاجت علينا وهواها يخوف ما دموزيل عالجيري فجينا بطن صولين ما دموزيل عالجيري فجينا بطن صولين ما دموزيل عالجيري فجينا بطن صولين ما دموزيل عالجيري Virgin up ton soleil. كاين اللي يعيش في الوهم هز في قلبه مازالوني وكاين اللي يداتو ليام تبع الفاني ونسى التربية كاين اللي شاف روحو قوام قال غير خلي نزيد نبعد شوية وهدي لي لهدا يوم فاتو قوام نبحر النفاق ما لاقي ضيق مادموزيل عالجيري فجينا بطن صولي مادموزيل عالجيري فجينا بطن صولي مادموزيل عالجيري فجينا بطن صولي مادموزيل عالجيري فجينا بطن Moi qui ne sais pas lire.